مرحبا بكم معنا في هذه الحلقه الجديده ديال لا كومونيكاسيون. اليوم نشوفوا كيفاش ممكننا تواصلوا باقل تكلفه. في البدايه كاينين عده اسئله خصكم تطرحوها على نفسكم باش تعطيكم واحد النظره شامله على هذا الموضوع. غادي نقدم لكم من بعد شنو تضم هذه الميزانيه، كيفاش يمكن لكم تقسموها، وشنو هما الطرق اللي يمكن لكم تستعملوا باش تحددوا الميزانيه ديالكم، وشنو هما مختلف وسائل التواصل اللي يمكن لكم تستعملوها وما تكونش غاليه. في البدايه كما قلت لكم كاين واحد المجموعه ديال الاسئله اللي خصكم تطرحوها وتجاوبوا عليها باش تقدروا تحددوا الميزانيه ديالكم. مثلا شنو هما لي سيبل ديالكم، شنو هو الهدف بالنسبه للزبناء اللي باغيين توصلوا ليهم، وشحال من زبون بغيتو توصلوا ليه. خصكم كذلك تطرحوا اسئله تخص المنافسه ديالكم، وفي هذا الاطار يمكن لكم تحاولوا تعرفوا شحال هذه المنافسه تتصرف في لي زاكسيون دو كومونيكاسيون ديالهم. سؤال اخر يتعلق بحجم السوق اللي غادي تستثمروا فيه، واش جهوي محلي وطني ولا دولي، وكل ما كبر السوق المستهدف كل ما كبرت النتائج. يمكن كذلك تطرحوا اسئله حول المبلغ اللي بغيتو تستثمروه في هاد لي زاكسيون ديال لا كومونيكاسيون. خصنا كذلك نطرحوا اسئله كتخص لو شيفر دافير، واش هذا الرقم كيسمح لينا نستثمروا القدر المحدد ديال الفلوس اللي فكرنا فيه ولا لا. يمكن لكم ايضا تطرحوا اسئله باش تعرفوا المرحله اللي تتواجد فيها المنتوج ولا الخدمه ديالكم، واش هو في مرحله الانطلاقه ولا النمو ولا النضج ولا التدهور. النقطه الثانيه اللي غادي نتكلموا عليها تتخص شنو هما المكونات ديال الميزانيه ديالكم. غنتكلموا دابا على المكون الاول. فالميزانيه ديال لي زاكسيون دو كومونيكاسيون يمكن لها تضمن مشتريات اعلان او لي زاشا بوبليسيتير اللي هما الاعلانات اللي يمكن يدوزوا في وسائل سمعيه ولا بصريه، راديو، تلفزيون، ولا مكتوبه عبر الصحف، لا بريس اكريت. خصكم تعرفوا كما ذكرنا في احدى الحلقات ديال لا كومونيكاسيون ان الاعلانات في التلفازه خاصه تتكون شويه غاليه. بذلك بالنسبه للمقاولات الصغيره ولا المتوسطه تبقى الاستثمار في الصحف نسبيا مقبول اكثر. المكون الثاني اللي نتكلموا عليه هو ان الميزانيه خصها كذلك يكون فيها واحد المكون اللي غالبا الناس تنساوه، وهو الكلفه ديال الوقت ديال ليكيب اللي تخدم على هاد لي زاكسيون دو كومونيكاسيون. الوقت اللي تصلح ليكيب باش يديروا اجتماعات العمل ولا باش تحديد التفاصيل ديال لي زاكسيون الى غير ذلك. بالنسبه للمكون الثالث غادي نتكلموا على لي ديبونس اور ميديا اللي خصنا ناخذوها بعين الاعتبار، مثلا مصاريف الاحداث لي زيفينمون اللي غادي تنظموها، ولا لي فوار لي صالون اللي غادي تشاركوا فيهم، ولا لي زاكسيون ديال الماركتينغ ديريكت الى غير ذلك. المكون الرابع ديال الميزانيه هو الكلفه اللي خص ديال لا برودكسيون ديال لي سوبور دو كومونيكاسيون اللي يقوموا بها لي بريستاتير. شفنا اذا شنو هما مكونات الميزانيه. اجي نشوفوا دابا كيفاش تتقسم الميزانيه ديالكم اللي تخصصوا لي زاكسيون دو كومونيكاسيون. يمكن لها تقسم على الفئات ديال المنتوجات والخدمات ديالكم، على نوع العمليات اللي بغيتو ديروا، شي بروموسيون، شي عمليات ديال الكومونيكاسيون انستيتيوشنال تتعلق بالمقابله ديالكم، على المناطق الجغرافيه ولا لي زون ديال المبيعات، ولا على الفترات اللي باغيين تخصصوها باش تطلقوا الحملات ديالكم. يمكن يكون في الاسبوع، في شهر، ولا في اليوم. موضوع اخر يمكن لنا نطرقوا ليه باش نحسنوا من الميزانيه ديالنا وديال لي زاكسيون دو كومونيكاسيون اللي غادي تمكن لنا نقصوا من التكلفه، هو كيفاش غادي يمكن لكم تحددوا لو بودجي ديالكم. كاين 4 الطرق مختلفه لتحديد الميزانيه. اولا يمكن لنا نذكروا طريقه اللي تعتمد على حجم الاعمال، لو شيفر دافير. فهاد الطريقه كتعتمد على تحديد نسبه مئويه ان بورسنتاج بالنسبه للمبيعات اللي تديروا. هاد الطريقه كتعتبر طريقه سهله الاستعمال، ولكن يمكن يكون عندها مساوئ دي زانكونفينيون الا كانوا المبيعات تنخفضوا. فهاد الشيء كيتاثر ماشي غير على الارباح ولكن حتى على الميزانيه المخصصه لي زاكسيون ديال التواصل. حتى اذا كانت اون كوب في لو بودجي، لا كومونيكاسيون هو اول اللي تيكون كونسيرني. الطريقه الثانيه هي طريقه ديال الالينيومون افيك لا كونكورونس. كيف ما الاسم ديالو تيوضح، فهاد الطريقه كتعتمد على شنو المنافس ديالنا كيخصص من الميزانيه. هاد الطريقه تتمكننا باش تكون الميزانيه ديالنا بحال ولا تقريبا مساويه للميزانيه ديال المنافسين.
ولكن هاد الطريقه ماشي ديما تكون سهله، خصوصا انه ماشي من السهل باش تعرفوا المعلومات ديال المنافسين. الطريقه الثالثه هي طريقه وفقا للاهداف ومبنيه عليهم، تحديد الكلفه ديال العمليات ديال لا كومونيكاسيون باش نوصلوا لهذا الهدف مهمه في هاد الطريقه. بهاد الطريقه يمكن لكم تقيموا وشيفري لي زاكسيون ديالكم هدف بهدف حسب الاهميه ديال كل هدف. الطريقه الاخيره اللي نقدموها لكم هي الطريقه الميزانيه الثابته، وهي تعتمد على مبلغ ثابت اللي غادي تحددوه بالنسبه للامكانيات ديالكم. وخصكم تعرفوا انه من المهم يكون البودجي ديالكم فليكسيبل باش يمكن لكم ديروا تغييرات اذا احتاجتوا الى ذلك. وكذلك يمكن لكم تخصصوا قدر من المال زايد شويه على الميزانيه اللي حددتوها باش تقدروا تواجهوا ظروف استثنائيه لي سيركونستانس اكسبسيونيل. دابا اللي عطينا واحد النظره شامله على الميزانيه، غادي نقدم لكم شنو هما الوسائل الاتصال اللي نسبيا ما غاديش يكلفوكم بزاف. كاين وسائل يمكن تستعملوها وما غاديش تكلف، كاين مثلا التواصل عبر لي ريزو ديالكم، يمكن لكم ديروا دي زاكسيون دو كومونيكاسيون ابتداء من العائله ديالكم، صحابكم، لي كونيسانس والزملاء الى غير ذلك. تقدروا تواصلوا مع هاد الناس كلهم بلا اي كلفه، وهما بدورهم غادي يتكلموا على المنتوجات وعلى الخدمات وعلى شي بروموسيون اللي غادي ديروها. في نفس هذا الاطار كاين التواصل بلو بوش اوري، نتكلموا على هذا لو كونسيبت في حلقه واحده اخرى. في هذه الطريقه ديال التواصل مثلا يمكن لكم ديروا دي زاكسيون دو كومونيكاسيون اللي ما غتكلف لكم والو، يمكن لكم عبر الانترنت يكون تبادل ديال المعلومات بين الناس عبر لي فوروم ولا دي سيت سبيسياليزي، فبذلك داكشي يكون مكتوب عليكم يلعب دور كبير في الديفلوبمون ديال لي زاكسيون ديالكم. كاين ايضا لو ميلينغ الكترونيك ولا لو ايميلينغ، وهو عباره عن رسائل تتوصلوها عبر العنوان الالكتروني. تنوجدوا في التواصل بكلفه ضعيفه لي سوبور ديال لا كومونيكاسيون عبر لي زيفينمون، مثلا يمكن لكم تكلموا في شي صالون بروفيسيونيل ولا شي فوار ولا شي سيمينار ولا شي كونفيرونس. بما ان غادي تلقاو بزاف ديال الناس فيمكن لكم تفرقوا لي كارت دو فيزيت ديالكم وتكلموا مع الناس اللي غادي تلاقاو. كاين كذلك الطريقه ديال التواصل عبر العلاقات مع الصحافه اللي كتعتبر وسيله غير مكلفه. فمثلا يمكن لكم تطلبوا لشي صحفي، وخصوصا الا كنتو تتعرفوه، يدوز لكم شي معلومات تخصكم ولا شي ايفينمون ديروه، ولا يدير لكم استجواب في اطار شي موضوع تخص المهنه ديالكم ولا المقاوله ديالكم. غنوجدوا ايضا طرق اخرى ديال لو ميلينغ بوستال، وهو توزيع لي كوريي بابي على لي بروسبي الشركات ولا لي بارتيكولي. كاين كذلك التواصل عبر شبكات التواصل الاجتماعيه، لي ريزو سوسيو ولا لي فلايرز، لي بروسبكتوس اللي التكلفه ديالها تتنقص كل ما درتو اون كوموند كبيره. طريقه التوزيع ديالها تتكون بسيطه، يمكن لكم تخصوها لشي سيبل معينه. كاين نوع ديال لافيشاج، مثلا دي بانو ولا دي زافيش في المحل ديالكم ولا قريب ليه، يكون فيه السميه ديال المقاوله ديالكم، لو نيميرو ديال التليفون ولا ادريس. هناك ايضا العديد من لي سوبور ولا الطرق اللي يمكن لكم تستعملوها وما غتكلفكمش بزاف، بحال لو باريناج اللي من خلاله غادي تكافئوا الزبناء اللي يجيبوا لكم زبناء وحداخرين، ولا لو بارتناريا، ولا توزيع بما نسميه لي غوديز اللي هما اشياء بحال لو ستيلو، لو كالندريي، دي زوتوكولان اللي درتو اون كوموند كبيره منهم ما يتخافش عليكم بزاف. لانيير ولا الدليل اللي يمكن يعطيكم اون فيزيبيليتي اكبر. وكاين ايغالمون لو فونينغ اللي هو تتوصلوا فيه لي ميساج ديالكم عبر الهاتف. اذا شاهدتوا معايا العديد من الاساليب اللي يمكن لكم من خلالها تواصلوا مع الزبناء، لي بروسبي ولا المستهلكين بصفه عامه وباقل تكلفه. كما شفنا شنو هما الاسئله اللي يمكن لكم تطرحوها بالنسبه للميزانيه، شنو هما المكونات ديال الميزانيه وكيفاش تتقسم، كما عطيتكم نظره على الطرق اللي يمكن لكم تستعملوها باش تصوبوا الميزانيه ديالكم. وصلنا الى نهايه هذه الحلقه، ونتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا. يمكن لكم تطرحوا الاسئله ديالكم على الشات ديال لا بلاتفورم دار المقاول وتجاوبوا على لو كويز ديال هذه الحلقه. اما انا نعطيكم موعد باش نقدم لكم موضوع جديد في لا كومونيكاسيون في الحلقه القادمه، وشكرا.